معترف بها كما يقولوا في العادات والتقاليد، وهذه راهي تعتبر يعني راهي من حق الزوجه، يعني تعتبر هي راهي جزء من نفقه، يعني الراجل كما نقولوا حنا يكبر بالمراة يدي لها المهيبه. المهيبات حنا ندوها للعروسه deuxième jour ولا troisième jour، ندو لها قفطان حقها تاع الحلوه. كاين اللي عنده مقدور ويزيد يدي الذهب، ما فيها والو، هذا ما كان. ديتي المهيبه؟ ديت. واش ديتي؟ دينا الكاطو، دينا هكا حاجة نشرو حوايج، حاجة تاع العيد، لا لا ايه للطفله ايه والكاطو. يعني ولازمه المهيبه؟ لازم من زمان هكذايا، كل واحد ومقدوره، كل واحد ومقدوره. والعروسه تفرح بالشيء اللي تجيبوه لها؟ تفرح، كاينه اللي تكون خدامه وهو شوية قيس قيس، تشري هي وتمدها له وهو يجيبها، والله هكذا من زمان تعاونوا. وزيد تخبيها هذيك تخبي.